ملخص كتاب علم نفس النجاح لبريان تريسي. هذا الملخص بالتعاون مع مركز التميز في اللغة العربية التابع لمؤسسة الفطيم التعليمية. للمزيد من المعلومات عن المؤسسة الرابط بوصف الفيديو. بريان تريسي مستشار وكاتب ومحاضر كندي، لديه عدة مؤلفات وكتب في مجال تطوير الذات والتنمية البشرية، كما لديه محاضرات صوتية في مجال النجاح في عالم الأعمال، وتصنف أعماله على أنها الأكثر مبيعاً على مستوى العالم. واليوم سنعرفك أحد أهم كتبه، وهو كتاب علم نفس النجاح. تابع هذا الفيديو للنهاية لتتعرف أهم المعلومات الواردة في هذا الكتاب. القسم الأول: تكوين صورة إيجابية للنفس. يقول بريان تريسي إنه جرب هذه المعلومات على أكثر من 5000 شخص، وبعضهم تغيرت حياته من الإخفاق إلى النجاح وتحقيق أحلامه. أولاً، قانون السبب والنتيجة. قانون السبب والنتيجة هو القانون الذي يحرك العالم، فكل ما يحدث في الكون له سبب، فإذا اكتشفنا السبب أمكن أن نغير النتيجة، كما أن أفكارنا الحالية هي نتيجة لكل ما مر في عقولنا في السابق، وإن شروط حياتنا تصنعها أفكارنا، فإذا غيرنا أفكارنا فسوف تتغير شروط حياتنا. ثانياً، قانون التوقع. إن ما نتوقع أن يحدث يصبح سبباً للاتجاه نحو ما توقعناه. أي إذا توقعت مثلاً أن أكون ناجحاً توقعاً قوياً، فإن هذا يصنع النجاح. فأنا أكلم نفسي بما أتوقعه، وأحياناً أكلم الآخرين، وهذا ما يجعل فكرة النجاح تتمكن أكثر وتوجه سلوكي نحو تحقيقها. ثالثاً، قانون الجاذبية. الإنسان مثل المغناطيس، يجذب إليه الظروف والأشخاص والأحداث التي تتناسب مع طريقة تفكيره. فإذا أراد أن يغير الحوادث والظروف، عليه أولاً أن يغير طريقة تفكيره. مثلاً إذا كانت فكرتي مشرقة عن المستقبل، فإني أجذب الظروف والحوادث والأشخاص الذين يحققون لي نتائج طيبة. القسم الثاني: تحمل المسؤولية وتسلم القيادة. السنون الأولى في حياة الفرد أساسية، ويبقى أثرها طول العمر، ويحتاج الطفل في تلك الفترة إلى تدفق من الحب، وإذا لم يحصل ذلك ينشأ عنده نقص نفسي، ويمضي حياته بعد ذلك وهو يحاول أن يعوض النقص بدلاً من أن يطور إمكاناته. هناك حقيقتان مهمتان عن الطفل. كل طفل يولد بلا خوف، ليس لديه خوف إلا الخوف من الوقوع أو الخوف من الأصوات العالية. يريد الطفل أن يتصرف بلا إجبار، أي يحب أن يتصرف على طبيعته، ومن ثم يبدأ بتقليد أبويه، لأن الأبوين بالنسبة له شيء مقدس فوق البشر. القسم الثالث: برمجة نفسك من أجل النجاح. إن الفكرة بلا شعور لا تعمل، والشعور بلا فكرة لا وجهة له. والآن نضيف قانونين. أولاً، التدريب. إذا أردنا أن تحل عادة عقلية إيجابية محل السلبية، فعلينا أن نفكر بها مرات كثيرة حتى تصبح جزءاً عادياً من عقلنا. ثانياً، قانون الاسترخاء. إن بذل الجهد في الأعمال العقلية يهزم نفسه، أي كلما ضاعفنا جهدنا تحسنت النتيجة. أما في الأعمال العقلية فالعكس تماماً، كلما ارتحنا واسترخينا ازدادت النتيجة. القسم الرابع: الأهداف والوصول إليها. طرق الوصول إلى الهدف. أولاً، الرغبة. ثانياً، الاعتقاد والثقة الكاملة. ثالثاً، اكتب أهدافك. رابعاً، حدد منفعتك إذا حققت هدفك. خامساً، حدد أين تقف الآن وأين ستصل. سادساً، حدد زمناً نهائياً لتحقيق الأهداف. سابعاً، حدد العقبات التي يجب أن تتخطاها. ثامناً، حدد المعرفة اللازمة للوصول إلى الهدف. تاسعاً، حدد الناس الذين تحتاج تعاونهم للوصول إلى الهدف. عاشراً، اعمل الخطة. 11، تخيل أن هدفك قد تحقق. 12،
ادعم هدفك بالتصميم. القسم الخامس: مضاعفة القدرة العقلية. إن قدرتنا على الإبداع ترتبط ارتباطا وثيقا بنظرتنا إلى أنفسنا، أي ترتبط بمفهوم الذات عند الفرد. والحقيقة أن الإبداع ليس مرتبطا بالذكاء والعبقرية، بل بالتجديد وإيجاد طريقة لم تكن معروفة من قبل. أولا، من صفات القدرة الخفية الفائقة أنها تعرف بشكل عفوي ما يفيد وينجح. تعطيك أفكارا تتجاوز المعلومات التي أخذتها من الخبرة. تعمل 24 ساعة. تعمل بقوة الأهداف. تطلق طاقة تكفي لبلوغ الهدف. تستجيب لتأكيدات إيجابية صارمة. تحل كل العقبات بشكل آلي حتى تصل إلى الأهداف. تعمل أحسن ما يمكن كلما قل إجهاد العقل. تصبح أنشط كلما وثقنا بها وكلما استخدمناها أكثر. تعطينا القوة اللازمة للصبر على تعلم الدروس اللازمة حتى تحقق الأهداف. تجعل كل كلماتنا وسلوكنا تتناسب مع أهدافنا وتقربنا نحو الأهداف. تعمل أحسن ما تعمل في حالتين: حينما يكون عقلنا مهتما بأمر ما إلى أقصى حد، وحينما لا نكون نفكر في الأمر على الإطلاق. ثانيا، طرق تساعد على استثارة القدرة الخفية الفائقة: العزلة، الاسترخاء والتأمل العميق، الجلوس في مكان طبيعي. ثالثا، 3 صفات مشتركة للعباقرة: التركيز على هدف واحد في وقت واحد، قدرتهم على الاستمرار في حالة من النظر المدهش، منظمون في حل المشكلات. القسم السادس: النجاح في العلاقات الإنسانية. من القوانين المهمة في العلاقات الإنسانية قانون الجهد غير المباشر. يقول هذا القانون إن كل متعة نحصل عليها في علاقاتنا مع الآخرين نحصل عليها بطريقة غير مباشرة. كان أرسطو يقول إن السعادة لا يحصل عليها الإنسان حينما يذهب إليها مباشرة، وإنما حينما ينغمس في نشاطات أخرى تجلب السعادة. ما هي الأمور التي تفعلها حتى تشعر الآخرين بقيمتهم؟ أن تشعر الآخر أنه مهم، الثناء على مجهوداته، الامتنان والشكر، إبداء الإعجاب. تجنب توجيه النقد المهين للناس، لأن النقد يحطم الآمال ويضعف الثقة في النفس، فالناس يفعلون ما يرونه صحيحا. لا تجادل حتى ولو كنت على حق، لا تجادل حتى ولو كنت على صواب، فمن المهم أن تهتم بعلاقاتك مع الآخرين. أظهر اهتمامك بالناس من خلال الاستماع والإصغاء الجيد لأحاديثهم. مع من نقيم العلاقات؟ العلاقات بين الزوجين. أول مشكلة عدم الالتزام الكامل في العلاقة. عندما نقول للطرف الآخر أن يتغير، فنحن نعتبر أن لا قيمة له. المشكلة الثانية التوقعات السلبية. المشكلة الثالثة هي عدم التوافق بين الزوجين. القواعد الرئيسة في العلاقات: إن المتشابهين يتجاذبان. المتشابهان في السعادة هما أسعد الناس، حيث يتشاطران السعادة فتزداد لدى كلا الطرفين. أما إذا عاش السعيد مع غير السعيد، فالذي يحدث أن تنخفض سعادة السعيد ولا يرتفع شقاء غير السعيد. الشعور بالرضا أهم من الشعور بالحب. يمكن أن نعيش مع من لا نحب، ولكن لا بديل للشعور بالرضا والاحترام. المختلفان في المزاج ممكن أن يلتقيا، ولكن في المزاج فقط. النشيط قد يسعد مع غير النشيط، والمنفتح مع المنطوي، وهكذا. العلاقات مع الأطفال. كيف ينقل الوالدان شعورهما بالحب إلى أولادهما؟ الطريقة الأولى: اجعل حبك لهم غير مشروط. اجعله حبا من كل قلبك ولا يتوقف على سلوك ولدك. إن هبة الحب الخالص لا تعادلها أي هبة في الحياة، إنها بالفعل أغلى هدية تقدمها لأبنائك. الطريقة الثانية: توصيل الحب إلى أولادك من خلال القبلة والضم إلى الصدر والتربية ومسح الشعر. سيشعر الأبناء بأهميتهم ومنزلتهم عندك. الطريقة الثالثة: التلاقي بالبصر يعد وقودا عاطفيا
يمكن للوالدين أن يزودا أبناءهما به، حيث يمكن من خلال طلاق العيون نقل الحب والعطف ومشاعر الإعجاب إلى الطفل. الطريقة الرابعة: الاهتمام المركز، إعطاء الأولاد وقتا مركزا بلا راديو ولا تلفزيون ولا غيره. إن الأطفال يحتاجون إلى المؤازرة والدعم بلا شروط، وحين يكون سلوكهم صعبا فهم أحوج إلى الدعم العاطفي. إلى هنا نتوصل لختام ملخص كتاب علم نفس النجاح لبرايان تريسي. أتمنى أن تكون قد استمتعت عزيزي بما قدمناه لك من معلومات.